السلام عليكم. وصفتنا نهار اليوم عصبان، نتمنى تكملوا الفيديو حتى الاخير، فرجة ممتعة ان شاء الله. ما تنساوش j'aime ومتابعة. كيلة رية، نص كيلة كرشة، كيلة مصارن، كيلة شحم، كيلة مخلطة معدنوس وقزبر وشوية نعناع، كيلة طوماطيس تاع الحبة مطحونة، نص كيلة حمص حب، كاس روز، وربع حبات توم مطحونين، 2 كيلات بصل مطحونين، 4 مغارف طماطم مصبرة، نص كيلة زبيب، 3 مغارف كبار فلفلة حمراء، 2 مغارف كبار سكنجبير، مغرف كبيرة كمون، 2 مغارف كبار كروية، مغرف كبيرة حرور، 3 مغارف كبار راس.